السلام عليكم، شكم شباب؟ شو اخباركم؟ اليوم رجعت لكم بفيديو جديد وموضوع جديد من لعبة GTA، اللعبة اللي انتم حبيتوها وصار عليها الدعم full. شكرا لكم يا شباب. طبعا يا جماعة احتلينا محرك البحث، يعني اول ما تكتب GTA 5 راح اطلع لك انا اول واحد، يعني والله العظيم اشكركم. فهسه جاي يتصل علينا صاحبنا اللي ما اعرف شنو اسمه، اعتقد يريد من عندنا مهمة، ما اعرف شنو هي. انا راح العب هاي المهمة واشوف شو يريد من عندنا. okay يا شباب، طبعا هنا عندنا هاي الحمراء و okay، هذا صديقنا القديم، اعتقد هو صديقه، ما ادري اخوه، ما ادري. اكتبوا جوا التعليقات اذا تعرفون شيء عن هذا ابو النظارات. okay، راح نركب السيارة ونروح للحلاق حتى نزين السي جي. راح ازين له شوية زيان مضبط ومرتب. اروح للحلاق وانا برجع لكم. okay، هذا الحلاق قبالنا، مو كلش بعيد كان. ف okay، هذا الحلاق راح ادخل ازينه واريد يعني اعود افاجئكم وهالامور. okay يا شباب، هذا اللي طلع وياي هذا الزيان اللي اسمه حفر، ما ادري شو اسمه. فزينت هذا الزيان يا جماعة، لاحظ يعني هو ما عنده لحية وشوارب، بعد منين اطلع له اياه؟ هسه حاليا وقت وجبة سريعة، وراح احاول اني ما اصرف فلوس هواي، بس اكل يعني اخذ وجبة على قد سيجا، يعني تكفينا، يعني تشبع، تكفي حاله. المهم ناخذ لك اقل اكل ابو 2 دولار، واعتقد انه هاي الوجبة كافية. okay، صاحبنا هسه جاي يفكر، جاي يفكر، جاي يفكر صاحبنا. okay، شايل سلاحه ويريد يفكر، انه اعتقد يريد يسلب المحل، ما ادري. لاحظ لاحظ لاحظ، واعتقد ان سي جاي راح يحاول يمنعه. لاحظ، okay، جاي يحكي وياهم. okay، جاي يريد من عندهم. Okay، سي جاي جاي يحاول يمنع بيه، بس يعني هسه انه ابوي يخلي المسدس براس سي جاي. okay، وهنا يفاجئ صديقنا، يفاجئ صديقنا ويخليه بين خيارين: يا اما تطلع برا يا اما راح اقتلك. okay يا جماعه، راح اركب السياره واحاول. ليش جاي يرقع علينا يا جماعه؟ جاي يرقع علينا. لا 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 يا جماعه، ترى السياره هم تتفجر، خليها بعلمكم، يعني انتم محترفين. سي جي، اوه يا جماعه قتلته، ما علينا، خلي يولي. المهم راح ابتدي اروح للمكان اللي يردونه من عندنا، اللي هو اعتقد المكان اللي بيت، هو بيت صديقنا. okay، ما بقى شيء، ما بقى شيء، وليوف وادخل للمكان. هاي الحمراء. okay، وصلنا وصلنا وصلنا، ما بقى اي شيء، هو اصلا ما بقى شيء. ويا جماعة كتبوا لي بالتعليقات هاي شلون ارجعها، مال السوق هاي اللي ادوس عليها حتى سوق. جاي يودعني، قال لي شكرا على هاي الأمسية الرائعة فعلا معاك. وختمنا المهمة الثانية رسميا. okay يا شباب، هذا سي جي بهذا وجهه، راح احاول اني اجيب له سلاح، يعني عند المنطقة بها سلاح. نطلع الخريطة، المنطقة راح تكون بالضبط، اعتقد هو فوق الشاطئ هذا مال البحر، اعتقد راح تكون بهذا المكان، والله العظيم ما ادري، بس اعتقد بهذا المكان. okay يا شباب، لقيته بعد يعني صار لي ساعة ادور عليه. ف okay يا جماعة، اعتقد انه هذا المكان هو المكان اللي بيه رشاشة يا جماعة، بيه رشاشة. okay، مو بهذا المكان، السيارة مالتي راح تنفجر، بقى لها اقل شيء انها بتنفجر. راح اطبق السيارة مالتي بهذا المكان اللطيف. okay، هاي الرشاشة اللي انا ادور عليها بيها 30 شاجور، كل شاجور بيه 30 طلقة، يعني لازم نضرب 30 في 30، اعتقد راح يطلع الناتج 900. okay، 900 طلقة مستحيل، لا لا يا جماعة، يعني شوي بالغت، مو 900 طلقة، ما ادري. راح ناخذ سيارة الهوكي هاي، لا اوه رائعة يا جماعة، رائعة هاي سيارة الهوكي اللطيفة، فعلا سيارة لطيفة رائعة، nice nice nice. هسه النوب المهمة الجاية انه نلقى لنا السيارة السي جي، يعني تلوق الوجهة بعد ما يعني زين وهاي صار مرتب، راح يلقى له سيارة مرتبة تلوق الوجهة. okay، لقيت سيارة احلام سي جي يا جماعة، لقيت السيارة اللي يحلم بها سي جي. okay، مبروك سي جي عليك السيارة. وهاي عندنا هنا كوما سيارات نفسها، بس انا اختاريت البيضة، ما اعرف شنو اسم هاي السيارة، اكتبوا لي جوا بالتعليقات. okay، رسميا تحقق حلم سي جي، راح اوديها لبيته. okay يا جماعة، وصلنا البيت سي جي، هذا البيت الاسطوري اللي من خطأ. هذا شو عنده هنا يا معود؟ ها، شو عندك هنا؟ شوف هذا شو جاي، يعني ما لقيت مكان تلوف فيه غير بس بيتي. okay، نخلي السيارة هنا بالمطبق، انا اسميه مطبق. okay، هو يعني شنو السيارة وين يعني توقف؟ الموقف يا جماعة، موقف السيارات. تعال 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 تعال، شايف نفسك عندك سلاح؟ جماعة، هذا السلاح راح يفيدني مالته، يعني يفيدني هواي. تعال يا معود، تعال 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 تعال. جماعة، ذولا اعتقد جماعتنا، يعني ويانا بالعصابة نفسها. شو شرد يا جماعة؟ التحكم صعب، التحكم صعب بالجوال. تعال تعال، مو مثل اليد، تلزم يده وتظل تلعب. تعال تعال. okay، اعتقد ان سوينا كل شيء بحلقة اليوم، ولو ان الحلقة اعتقد انه راح تطلع يعني حلقة قصيرة، بس خل نجرب الرشاشة. okay، نجربها على راس هذا الملعون. okay، ممتازة، جيدة جدا، تقطم الراس. نوب نبتدي نجربها على راس احد اخر، يعني مثلا منو غير هذا الاخ بالله اللي جاي يشرد؟ تعال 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 يا جماعة، صارت عندنا نجمة. لا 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 لا، لازم ندخل للبيت. okay يا شباب، راحت النجمة، واعتقد انه اكو كاميرا فوق، فراح اخذها واطق السي جي صورة مرتبة. okay، يعني لاحظ، هم مصور وهم حرام وهم مزين وهم جاي يصور بروحه. طق روحك صورة. okay، شنو؟ okay، هاي اللي تشيك صورة عبال ذيك. okay، رسميا طقيت صورة وخلص فيديو اليوم، يعني بعد تنتظرون؟ okay يا شباب، لا تنسوا اللايك والاشتراك بالقناة وتفعيل زر الجرس حتى يوصلكم كل اشعار نعدي، ونقول لكم مع السلامة.